بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الحصاد تمن وقيمته. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ريوق تمن وقيمه، القيمة الاصيلة العراقية ثواب ابو عبد الله. خلينا نذوق هاي على الحطب. طيب هاي التمن بسمتي وهاي قيمة، هاي مال البيت. خلينا نشوفها طيبة لو لا. هذه اطيب من هذا. يلا عيد تفضل لا تستحون، تفضل تفضل. ها خوش تمن.